اخي نحن ما بيصير نترك البنات لحالهم، بدك تيجي معي ولا ما بدك تيجي معي؟ بس نحن شو دخلنا؟ لك شلون شو دخلنا؟ هدول مو حبيبتي وحبيبتك؟ انا اخي انا بدي اروح شوف شهد، بدك تيجي معي ولا لا؟ انا مسامحك بحبيبتي، بس انت شلون بدك تروح تشوفها؟ لك شلون اخي انا بدبر راسي، بدي اروح شوفها، بدك تيجي ولا لا؟ انا والله نعسان. ايه اندفس لا. يعني روح العمى ما اخلصك، عمري طقك بوكس هيك بس. حكيت شيء؟ لا لا. خالتي حبيبتي عملت لك كاسة عصير بلكي بتصحصحي شوي. تقبري قلبي ان شاء الله. يسلم ايديك يا حبيبتي، الله يبعث لك ايامات حلوة انت واخواتك. الله يخلي لنا اياكي يا خالتي، والله يخلصك من هالقصة على خير. يا لطيف، شفتي شو صار فيني؟ الله وكيلك وجعوا لي راسي بطريقة ما بتتخيليها، ما صدقت امتى حملوا حالهم ومشوا. بعرف خالتي، حتى عريس الغفلة وجع لك راسك، قال شو حمل حاله، قال كم يوم وبيرجع، ما بده يضايقك وما بده يكون ثقيل. شفتي؟ وحياة الله يا سوسو، هالزلمة ما عم بفهمه، مرات بحسه منيح ومرات بحسه قبيح. انت قلتي يا خالتي، انا واخواتي عنا نفس الرأي. ايوه، ليش اخواتك شو عم يساووا؟ وينهم؟ ليش ما اجوا معي؟ ما بعرف والله، رح اطلع اشوفهم وارجع. يستلزم الوصول إلى قياسات دقيقة عن الحجم المتوقع للمبيعات، مراجعة بيانات المبيعات الفعلية للمنتج في خلصنا شهد، صرعتيني، روحي ادرسي هونيك. ما بدي، بنعس بالغرفة. يعني شو ذنبك تسرعيني؟ بعدين انت ليش عم تاكلي؟ هلا بنحط اكل بناكل سوا. ما بدي، دور الجلي اليوم على سرسورة، هلا بتقولي طلعت الجلي روحي اجلي، ما بدي. هلا قولتك انتي بتضل معه لعمو بدري على عصمته؟ ما بعرف، بيبي هيف ما بتعرف، شلون بدي اعرف انا؟ شو بك؟ ليكي حبيبتي انا رايحة شوي وراجعة، ايه بتكوني انت يا حلوة عملتي الشاي، وهلا برجع لعندك، ماشي؟ يلا. لا تحكي ولا شيء، ما قدرت اتحمل لبكرة، اشتقت لي كثير. لك يا فريد بس جيتك لهون كثير فيها خطر. بعرف بس على التليفون حسيتك انه مو على بعضك، فقلت اجي اطمن عليكي. صح مزبوط، شو عرفك انه انا مو على بعضي؟ شفتي شلون بحس فيكي؟ طيب يلا امشي روح هلا من هون، بحكي معك انا. رح اروح رح اروح. لحظة، جبت لك اكلات طيبة. بالليل نحكي اذا بدك. okay bye bye. يا عمري شو حلو، شلون بدي فوتهم هدول كلهم انا؟ انت من امتى واقفة هون؟ من وقت ما قلت لك. شفتي شلون بحس فيكي؟ ايه هلا انا اختك مو حبيبتي وبتحبيني؟ ايه حتجيبي سيرة قدام حدا؟ ليش؟ هدول الاكلات الطيبة لإلي. طيب ايه طب نص الك نص الي، بس لا تحكي لو سمحتي، ماشي؟ ماشي okay يلا بحبك انا، خلينا نفوت. خليك شو قربك.